ركز معاه في شوية الأخبار دول عشان المنطقة قلبت مراجيح. في منطقة باتيال في تل هباب النهاردة في 7 من اللي ما يتسموا اتعمل لحياتهم شات داون نهائي، و3 تانيين لسه ما يحاولوا يعملوا ريستارت تحت الأنقاض ومش لاقيينهم. طبعا انتوا مستجللين العدد زيي، بس العدد ده كبير جوه بالنسبة لهم. ده نص البلد اللي مش بتاعتهم مخابئ وعاملين أوضة محصنة جوه كل شقة. يعني ال7 دول تلقاهم كانوا نازلين يجيبوا عيش ولا حاجة، ولا الصفارات ما اشتغلتش، ولا كانوا مركبين ووكمان ومش سامعين. على العموم انا حزين عليكم مش فرحان، ربنا يزيد كمان وكمان. خد بقى التجربه دي وافرح في عيبك، الواد ابن سمورتش خد نصيبه في العركه اللي دايره جنوب لبنان. ندعي له ونصلي له كلنا مع بعض يا جماعه، ربنا يكمل له حياته ناقص حته او يحترف في الدوري اللي فوق. اما ابو حنان بقى فكل شويه يطلع يقول لك قضينا على 80% من منصات الصواريخ، خلصنا مش عارف على ايه، عملنا ما اعرفش ايه، وهو يقول الكلمتين من هنا يروحوا ردين عليهم بانواع جديده من الصواريخ، لا ابو حنان ولا نتنياهو ولا دفاعاتهم الجويه سمعوا عنها. صواريخ بقى ما اعرفش اسمها شرم شخار، هو شخار فعلا وحلزونيه وانشطاريه وليلتهم مغريه. وبعد ده كله ابو حنان يقول لك انا اللي هختار المرشد الجديد. ده انت محتاج اللي يرشدك ويقول لك دماغك وجعت منك فين. عراقجي بقى وزير خارجيه ايران طلع في التلفزيون وقال له يا ابو حنان انا مستنيك. اه والله زي ما بقول لك، المذيع اما يساله هل تخشون الغزو البري قال له لا ده احنا اللي مستنيينه. Are you afraid of a U.S. invasion in your country? No, we are waiting for them. قال له يعني انتوا اللي مستنيين الامريكان واللي ما يتسموا؟ قال له ايوه احنا مستعدين لليله دي من زمان. واديك شايف صواريخنا ومداها وصل لحد فين، كربج عربجي. So you can see, the quality of our missiles, how much they are upgraded after the last war, because we learned lots of lessons. خدوا بقى المفاجأة اللي من العيار التقيل، الصين وروسيا دخلوا مع طهران على الخط. المذيع ما يسأل عربجي هل روسيا والصين اما يدعموكوا؟ قال له ايوه بيقدموا لنا دعم سياسي واشياء اخرى. Are your allies Russia and China helping you? Well, they are supporting us politically and otherwise. ايوه ايه يعني هي الاشياء الاخرى دي يا عربجي؟ ما تبقاش عربجي في كلامك. رويترز بقى وواشنطن بوست هم اللي ردوا النهارده، قالوا روسيا اما تدعم دعم مباشر واما تديهم انظمه رادارات حديثه جدا، وهم اللي لما يحددوا لهم ويقولوا لهم الدعوا فين. خد بقى الحته دي، في وسط المعمعه دي كلها ترامب ماسك ميسي امبارح اما يحط عليه، قال له انت النهارده واخد احسن لعيب في امريكا، بس اوعى تنسى ان الاهلي علم عليك في كاس العالم. These players went toe to toe with some of the best teams anywhere in the world. You tied Egypt's best club, supposed to be an unbelievable. هو انت في ولا في ابو الاطرام؟ يعني انت اما تخبط في ايران وروسيا وفنزويلا واوروبا حتى الزملكاويه مش راحمهم. من الاخر كده يا جماعه، ترامب ما بيستعنيش حد في الكوكب ده غير 2 باشا، مصر والنادي الاهلي. وده بقى مشهد عجيب غريب مريب. في امريكا قال في البيت الابيض اما يصلوا لابو حنان عشان ربنا يكرمه في الحرب. هو انت ما تهزر يا جماعه، راجل اما يورط بلدكم لمصلحه بلد تانية. طب معلش لا مؤاخذه، يعني هو ايه الفرق بينكم وبين الجماعات اياها اللي انتوا عمالين تنتقدوها وتقولوا انكم بتحاربوها؟ هم ما يضربوا مدنيين وانتوا بتضربوا مدنيين، بس الفرق يعني ان انتوا معاكم تكنولوجيا وهم ما يصنعوا حاجتهم تحت السلم. فاوعى تكذبوا على نفسك وتقولوا ان انتوا رايحين لهم عشان البتاع النووي وان هم ما يهددوا العالم والكلام ده. لا يا حبيبي، انتوا رايحين لهم عشان خزان البترول اللي عندهم. طب ما كوريا الشماليه عندها من البتاع ده، ما رحتولهاش ليه؟ بلاش باكستان ما عندها من البتاع ده، ما رحتولهاش ليه؟ ولا هم عشان ارضهم بور ما فيهاش بترول؟ كفايه تغييب عجول يا عجول، شيروا لهم وابعتوا لهم.